تحية لكم مشاهدينا الكرام. اليوم من قدام الرحبه ديال البهايم ديال ازيلال، غادي نشوفوا كي داير الثمن ديال البهايم في السوق. كاين اللي تيقول لك طاح الثمن، اللي تيقول لك راه اليوم تزاد الثمن، كل واحد اش تيقول. حنا غادي نشوفوا الرحبه وغادي ندخلوا وانتم غادي تحكموا، يعني غادي تشوفوا بعينيكم. السلام عليكم، كيف تشوفوا اليوم ثاني من السوق ديال الاربعاء في ازيلال الرحبه؟ قول لي كي داير الثمن اليوم؟ والثمن راه كاين بالنسبة للسنة الحليب واثنين. الثمن كاين؟ كاين كاين. الناس لأن يقولوا راه قليل. طاح الثمن اليوم طاح شوية في الثمن. ازيلال. الا كان جامع الرباعي والسداسي راه. سنة الحليب دابا فيها فيها. هذا شحال عطوك في 63. 63 سنة الحليب. 63. وهذا؟ هذا راه 9 49. 49. 49 قلت لي. مليح ديال المسكين. ها هذا هو. ديال درويش. هذا. ها انت. 49. 49. 49. هذاك راه 40. هذا شحال عطونا؟ هذاك عطوني 93. 90. سداسي هذا. 93 93 هذا. هذا 93. وهذا؟ هذاك 94. 94 رباعي هو. مليح. حتى تشوفوا هذا ب 94 هذا. 94. 94. 94 مليح. كاين الخير. شحال قلت لي هذا؟ 49. اجي لهنا 49. انت 29. هذا الجدي، ارانا هذا الجدي هذا. جدي مليح. مليح. شحال قلت لي هذا؟ 29. 29. اش داير في الاخر؟ رباعي. رباعي. رباعي 29 راه ثمن مناسب الا بغينا نهضروا هيك. بغينا نهضروا في الثمن ديال لا المعقول. مزيان، لا كان 63. ها 63. 63. 63. هذا راه بحال كاع بحال. هذا يقدر يكون العيد، يقدر يكون. هي بحال. الله عليك. الله يبارك. يا ربي التيسير، تحياتي. شحال؟ 37 ونص، 37 ونص. ما هي السوق هسه؟ غير شويه كاين الرخاء. الله يجيب التيسير. 76 76، تبارك الله. مش تدفع؟ 27 ونص. 27 ونص خروفه. السلام عليكم سي وليد، قول لنا كي داير الثمن اليوم؟ الثمن في المليح راه كاين، وبالنسبة كاين. للناس راه غيشري اللي عنده شويه، اللي عنده. بالنسبة للدرويش؟ بالنسبة للدرويش راه غيعيد كلشي غيعيد. شحال عطاوك انت في هذا الخير هذا؟ فيه 166. 126، تبارك الله، 126. شحال اش داير فيهم؟ 100 100 2، تبارك الله. ما تشوفوا دابا هذا 126 2 سنة الحليب، ولكن راه حاجة تبارك الله. المليح. تبارك الله. صراحة كاين المليح. وشحال عطاوك في الاخرين؟ 128. 128. 128 سنة الحليب. سنة الحليب. راه كاين الخير تبارك الله، كاين المليح، كاين الثمن وكاين المليح. كاين ديما الثمن والمليح راه ما تيتفرقش. ما تيتفرقوش، لان داك الشيء اللي كاين. الا بغيتي المليح راه غتعطيك الثمن، داك الشيء اللي كاين، داك الشيء اللي كاين. عليكم السلام ورحمة الله. شحال داير الثمن؟ الثمن عطونا 65. 65. 65 سداسي. سداسي. داير الثمن اليوم؟ الثمن اليوم راه كاين الثمن شوية. شوية. oui، ما كاين الثمن المليح. لا ولا لا؟ السعرة موجودة. مناش تلاش؟ منين؟ مناش الثمن؟ الثمن من كاينة من 40 حتى 80. الثمن ديال الدرويش؟ ديال الدرويش راه كاينة 50، كاينة 56، 40 كاين. الحاجة المليحة راه تباعت في 80، 89 حتى 90. مشى داك فينا 52. مشى داك فاني وانا 92، تبارك الله.